يجب أن نتوقف عند ملاحظة بأننا جد متأخرين في تطبيق هذه التقنية. لا أقول متأخرين بالنسبة للقارة الأوروبية بل حتى للقارة الإفريقية، هناك عديد الدول. يجب أن نتوقف عند ملاحظة بأننا جد متأخرين في تطبيق هذه التقنية. لا أقول متأخرين بالنسبة للقارة الأوروبية بل حتى للقارة الإفريقية، هناك عديد الدول التي ذهبت إلى تطبيق تقنية الفار منذ مواسم. هذه أول ملاحظة. ثاني ملاحظة، أي نعم، هناك العديد من الملاعب الجديدة التي دشنت في السنين الأخيرة، وهي تراعي هذا الجانب، وليس هناك أي إشكال في وضع هذه التقنية في هذه الملاعب. لكن هنا سوف نذهب عندما نتوقف عند كلمة لكن هل كل الملاعب الجزائرية مهيئة لهذه التقنية؟ الصراحة تقول لي أبدا. ليس هناك مجال لبعض الملاعب لتواجد هذه التقنية. على الأقل نشرع في تطبيق هذه التقنية في الملاعب المؤهلة، وأنا متأكد بأننا سوف نعاني من مشاكل أخرى عندما نطبق هذه التقنية لعدم توفر الإمكانيات. أعطيك مثال: بعض الفرق التي لا تمتلك ملاعب بمواصفات، لا أقول عالمية، مواصفات رياضية، سوف نحتم عليها الانتقال إلى ملاعب أخرى عند الاستقبال لتطبيق هذه التقنية. وهنا نفتح مجال آخر لعدة إشكاليات في هذا الموضوع. لكن قبل هذا وذاك نحن نتوقف عند الإمكانيات. أنا أذهب أبعد من ذلك. هل هناك مختصين من الفيفا يأتون لتدريب العامل البشري الجزائري من حيث الضمير؟ لأن تحدثنا مرارا وتكرارا على تقنية الفار في القارة الإفريقية، وقلنا بأنها لم تأتي بأي جديد في هذه القارة التي تفتقد إلى الضمائر قبل التقنيات. نفس الشيء نقوله بالنسبة للكرة المحلية. هل نستطيع اليوم ونحن نطبق تقنية الفار أن نضمن نزاهة الحكام؟ هنا السؤال الذي يجب أن يطرح وبشدة. لذلك جميل أن نطبق هذه التقنية، والأجمل أن نراعي الجانب الضميري للعامل البشري الذي يشرف على هذه التقنية.